السلام عليكم، اهلا بيكم في فيديو جديد. ان شاء الله النهارده موضوع حلقتنا عن الراوتر وازاي نستخدمه. وهنفترض ان انت لسه مشتري الراوتر ده جديد حالا وما تعرفش عنه اي حاجه. فالموضوع النهارده هيكون ان شاء الله شرح ازاي تستخدم الراوتر بطريقه صحيحه، وان شاء الله يكون في حلقات كتير يعني مفيده بالنسبه للراوتر ده. هبدا معاكم من الصفر بيه كده، وازاي تستخدمه بطريقه صحيحه، وايه الحاجات اللي ممكن تستخدمها عليه. وان شاء الله موضوع الراوتر ده هيكون له حلقات يعني مميزه كتير جدا. مبدئيا كده، اول ما تشتري الراوتر، سواء بقى اشتريت الراوتر ده لوحده كده من غير قاعده، او سواء اشتريت الراوتر الكبير، وايه الفرق بينهم؟ الراوتر الصغير ده انك تقدر تستخدمه بايد واحده، ويعني بيكون الوات بتاعه بيوصل مثلا معاك، يعني ده راوتر 710 واط، وانا مش جاي اكلمك عن اي ماركه، استخدم الماركه اللي تريحك. تمام. وبالنسبه بقى للراوتر اللي هو بيجي ثابت يعني قاعده كبيره، ده بيكون الوات بتاعه عالي، انك تقدر بقى تثبته في طاوله او تعمل له فريزه، فبيكون جهده اعلى. وبالنسبه للراوتر ده يعني القاعده بتاعه البونطه نفسها 8 مللي. تمام. فلو انت حابب تستخدم الراوتر ده تستخدمه في اعمال كتير، برضه لازم تكون عارف ان الراوتر الستة مللي بيكون يعني ايه شغله اقل شويه، او شغله بيكون بسيط مقارنه بال8 مللي وال12 مللي وفيما فوق. تمام. فلو انت حابب بقى اعمال يدويه بسيطه، ممكن تستخدم مثلا 8 مللي، هيفيدك برضو. وده مفيد في ايه؟ ان البنطه نفسها بتكون شديده عن ال6 مللي، برضو دي معلومه. يعني حابب تستخدم بنطه كعب 8، دي بتكون اشدد من البنطه اللي كعب 6. وكذلك برضو لو بنطه 12 مللي، القاعده بتاعتها او الكعب بتاعها بيكون اشدد من ال8 مللي. فعلى حسب استخدامك تقدر بقى تختار اللي يريحك. مبدئيا بقى كده لازم تتأكد من الراوتر بتاعك بيلف في اتجاه. طبعا الراوتر بيكون اتجاهه كده، يعني في الاتجاه ده. ولو لاحظنا هنا هنلاقي سهم كده اهوت موضح لك اتجاه التشغيل بتاع الراوتر بالشكل ده كده. فأول حاجة لازم تعملها تعرف الراوتر بتاعك بيشتغل اتجاه ازاي، علشان طبعا لما تيجي تشتغل بالراوتر تكون عارف استخدامه الصحيح، تشتغل بيه أي اتجاه، سواء بتشتغل خارجي أو داخلي. فإن شاء الله أشارك معاكم النهاردة المعلومة دي برضو. فخلونا نبدأ كده. لو عندنا قطعة خشب زي ديت وحابين نشتغل عليها مثلا حلية من بره، وبرضه بالنسبة للبنط، أي بنطة بتيجي بلية من تحت كده دي بتستخدم على الحواف، ما بتستخدمش في الداخل. يعني دي بنطة حلية بتقدر بقى تستخدمها على الحواف بالشكل ده، على حسب الشكل بتاع البنط نفسه. تمام. فلو عندك قطعة خشب زي دي حابب إن أنا أشتغل عليها بالراوتر، فبشغل الراوتر كده وأعرف اتجاهه ازاي. تمام. يعني ده اتجاهه كده اهوت. خلاص أنا كده عرفت إن الراوتر بتاعي بيشتغل اتجاه كده. فببتدي بقى أظبط العمق بتاعي بالشكل ده على حسب البنطة اللي أنا بشتغل بيها، وابدا احدد بقى اي حاجه في الراوتر. يعني ممكن مثلا احدد مفتاح التشغيل ده اتجاهه فين اثناء الشغل بالراوتر. تمام. يعني انا عرفت خلاص ان الراوتر بيشتغل كده. لو هشتغل من بره فانا بمشي بالراوتر كده. تمام. فلازم بقى احدد اي حاجه اعلم بيها الراوتر، لان مش كل مره بقعد ابص الراوتر بيشتغل ازاي او اتجاهه ازاي في الشغل. فانا حددت خلاص مفتاح التشغيل ده بيكون على شمالي وانا شغال. لو انا شغال مثلا من بره بالشكل ده، خلاص انا اي شغل بشتغل بيه من بره بيكون بالشكل ده للامام. تمام. فلو عندي قطعة خشب زي دي مش حابب بقى انها تشلع معايا، يعني مثلا نفترض من الاتجاه ده مثلا، يعني انا عندي قطعة خشب زي دي مثلا كده وحابب اشتغل عليها بالراوتر من بره، فانا لو مشيت بالراوتر من هنا للاخر فقطعة الخشب دي هتشلع معايا. ممكن الشلة يجي بسيط ويتدارى في البنطة من الاتجاه التاني، ولكن ممكن يجي كبير يبوظ معايا الشغل بتاعي. فانا بعمل ايه في الحالة ديت؟ ببتدي اشتغل بالراوتر كده، جيت لحد هنا كده وقفت. تمام. ابتدي بقى اشتغل من الاتجاه التاني كده. بس دي بقى مش هاخدها كده، يعني من البداية كده مش هاخدها كده، هرجع شوية لورا كده. تمام. انا كده عرفت اتجاه الشغل بتاعي بالراوتر من بره ازاي. طبعا هنا انا ما بشتغلش بقى بالراوتر جوه، انا عايز احلك قطعه الخشب دي من جوه كده، ما بشتغلش عليها من الاتجاه ده. يعني ما بشتغلش من الاتجاه اللي رايح كده على نفس قطعه الخشب دي. انا كده اشتغلت عكس الاتجاه البنطه كده. فلما انا اشتغل كده هيبتدي الراوتر ياكل معايا الخشب بالاتجاه المعاكس او الاتجاه الغير صحيح. فبشتغل من الناحيه دي بالشكل ده كده. من الداخل بقى انا ببتدي اشتغل كده على الاربع اتجاهات بنفس الطريقه. خلاص بقى انا من بره كنت خايف ان في حاجه تشلع معايا، لكن من جوه خلاص ما عنديش اي حاجه تشلع.
فببتدي اشتغل بالراوتر من الاتجاه ده لحد ما اكمل الدايره بتاعتي او المربع بتاعي للاخر. طبعا بعد ما بخلص لو في اي حاجه محتاجه صنفره ببتدي اعملها بالصنفره. ومن مميزات الراوتر انه بيشتغل معاك في اي حاجه بالنسبه لاعمال النجاره او الاعمال اليدويه، انك مش بس بتشتغل بيه حالي على الخشب من بره، انت تقدر كمان تحفر بيه على الخشب او تجمع بيه الخشب او تزخرف بيه على الخشب. فمميزاته كتير جدا فانت بقى تقدر توظفه على حسب الشغل اللي معاك. يعني في دليل او كذا دليل كنا عملناه للراوتر ده، انك تقدر تحفر بيه بخط مستقيم او انك تقدر تجمع بيه الخشب. فكل دليل عملناه للراوتر ده هشاركه معاكم ان شاء الله تاني في السلسله ديت. فقولي لي بقى حابين نكمل في السلسله دي ونشرح الراوتر واحده واحده مع بعض كده. فلو شايف ان سلسله الفيديوهات الخاصه بالراوتر دي مفيده ما تنساش تكتب لي في التعليقات علشان ان شاء الله نستمر فيها. ولو عندك اي معلومه حابب تضيفها او حابب ان احنا نشرحها في فيديوهات قادمه ما عنديش اي مشكله. ولو حابب تسال عن اي حاجه برضو ما فيش اي مشكله. تمام وكده يكون صناعه الفيديو ده. شكرا لكم. السلام عليكم.